اسمي راسم وأحب أن أرسم كلب، قطة، فأر والكثير من الأشياء. أحضر الدفاتر والأقلام وتابعوني لكي تتعلموا مني الرسم. أهلاً بكم، أنا راسم. أوه لا، يبدو أن أحدهم سقط من فوق. ترى من هو؟ أعرف شخصاً يسقط من فوق كل شيء دائماً. إنه شخص مرح وشكله يشبه البيضة. إنه همتي المتعثر. هل تحبون أن نرسمه؟ ما نوع الخط الذي سنستخدمه؟ لنستعرض الخطوط. الخط المنحني. هل جهزتم دفاتر الرسم وأقلام التلوين؟ إذن هيا بنا نرسم. لنبدأ برسم ابتسامة همتي الكبيرة. سنحتاج إلى خط منحن. أحب الخطوط المنحنية. ارسموا معي. خط منحن يهبط ويلتف ثم يصعد. كيف تبدو خطوطكم؟ خط منحن يهبط ويلتف ثم يصعد. والآن العينان، الأولى، الثانية، ورأس بيضاوي الشكل. خط منحن يصعد مرة أخرى. دعونا نرسم حزامه. خطان مستقيمان أفقيان وزران دائريان. الأول، الثاني. يحتاج إلى يدين وكفين. الأول، الثاني، وقدمان كبيرتان. الأولى، الثانية. وما رأيكم في بعض الخطوط الملتوية لرسم شعره؟ هذا هو همتي. هل تحبون أن يكون رسماً متحركاً؟ رددوا معي الكلمات التالية: 1، 2، 3، 4، 5. تحرك يا همتي. هيا هيا. مرحباً، أنا همتي المعروف بهمتي المتعثر. أهلاً يا همتي، أنا راسم. ما بك همتي؟ أرجو أن لا تكون أذيت نفسك. أنا بخير شكراً، ولكنني أتعثر دائماً. أقع وأصطدم بالأشياء دائماً. أوه لا، قد نستطيع مساعدتك على الحد من التعثر. سيكون هذا رائعاً. أعيش في منطقة جميلة تتوسطها قنطرة كبيرة رائعة، ولكنني أقع من فوقها دائماً. هل تحبون أن نرسم قنطرة همتي؟ هل جهزتم دفاتر الرسم وأقلام التلوين؟ إذن هيا نرسم. يمكننا استخدام الخط المنحني مرة أخرى لرسم القنطرة. لنبدأ. خط منحن يصعد ثم يهبط. والآن دعونا نرسم الواجهة. مستقيم أفقي، صاعد، أفقي، إلى الأسفل، وأفقي. هذه قنطرة همتي. نحتاج إلى بعض الخطوط المستقيمة لرسم الطوب. أفقي، أفقي، وخطوط عمودية قصيرة. عمودي، عمودي، وعمودي.
لماذا لا تلونون قناطركم بينما أكمل رسم المنطقة الجميلة؟ انتبه يا همتي. سأحاول، ولكن هذا صعب. هل سمعت أغنيتي؟ همتي المتعثر جلس فوق السور، همتي المتعثر استمتع. هل تأكدت من تعثري؟ يقام يوم رياضي رائع هنا اليوم، أحب المشاركة فيه، ولكنني لا أشارك في أي نشاط لأنني أتعثر كثيراً. أنا متأكد من أنك ستنجح في إحدى مسابقات اليوم الرياضي. لا أعتقد ذلك. لا تقلق يا همتي، دعنا نذهب إلى ساحة الألعاب لنرى الرياضة التي تحبها. شكراً يا راسم. هيا. مرحباً همتي. أهلاً يا صديقي ويلي، أعرفك على راسم. تسعدني معرفتك. مرحباً، هل تنتظر أحداً؟ نعم، أنتظر صديقي لنتمرن على مسابقة الأرجل الثلاث التي سنشارك فيها. يمكنك الاستعانة بشخص آخر إلى أن يأتي صديقك. ما رأيك في همتي؟ فكرة جيدة. سأربط ساقينا بهذا الشريط. هذا رائع. آمل ألا أتعثر. ستكون رائعاً يا همتي. هل أنت مستعد؟ مع الإشارة، استعداد، انطلاق. لا فائدة، أنا أتعثر دائماً. أعتقد أن من الأفضل أن أنتظر صديقي. لا تقلق يا همتي، دعنا نجرب مسابقة أخرى. لا بأس. انظر إليهما. ما رأيك في مسابقة الأكياس؟ رائع. قد لا تتعثر إذا وضعت قدميك داخل كيس. مرحباً همتي. مرحباً يا أطفال، أنا راسم. نتمرن على مسابقة الأكياس. هل تحب الانضمام إلينا؟ لدينا كيس إضافي. شكراً، تبدو مسابقة ممتعة. استعداد، ثبات، انطلاق. حاول مرة أخرى يا همتي. لا أصلح لأي من هذه المسابقات، والآن أصيبت ركبتي. مسكين يا همتي، لا تقلق، نستطيع أن نرسم لك شيئاً يساعد على شفائها. لنرسم ضمادة لاصقة لهمتي. هل جهزتم دفاتر الرسم؟ وأقلام التلوين؟ إذن هيا نرسم. يمكننا استخدام الخط المنحني مرة أخرى لرسم طرفي الضمادة. لنبدأ. خط منحنٍ يهبط ويلتف. والآن الجهة الأخرى، خط منحنٍ يهبط ويلتف. والآن لنصل بينهما بخطين مستقيمين، أفقي وأفقي. دعونا نرسم الجزء الرقيق في الوسط، دائري ودائري. والآن بعض النقاط المتناثرة. سألون ضمادتي باللون الأرجواني. أي ألوان ستختارون أنتم؟ هذه هي الضمادة اللاصقة. يبدو الوضع أفضل. أشكركم جميعاً، ولكنني لم أجد مسابقة يمكن أن أشارك فيها. لا بد أن نتوصل إلى شيء يا همتي. يمكن لدفتر الرسم أن يلهمنا رسم شيء. هل ترون مسابقة يمكن أن يشارك فيها همتي؟ هذا يوم المدرسة الرياضي. وما هذا؟ أطفال يضعون البيض على ملاعق؟ لابد أنه سباق البيضة والملعقة. استعداد، ثبات، انطلاق. بدأت المسابقة. أوقع الصبي بيضته، والآخر أيضاً. التقطاهما وتابعاه. رائع.
فازت شارلوت. وصلت خط النهاية من دون أن تقع البيضة. توازن رائع. هل رأيتم مسابقة يمكن أن يشارك فيها همتي؟ مسابقة البيضة والملعقة. ولكنني أتعثر دائما. يحتمل أن أسقط وأكسر البيضة، كما أنه لا توجد لدي ملعقة. لا تقلق، نستطيع أن نرسم لك ملعقة. هل جهزتم دفاتر الرسم وأقلام التلوين؟ إذن هيا نرسم. دعونا نرسم لهمتي ملعقة. سنحتاج إلى مزيد من الخطوط المنحنية. لنبدأ. خط منحن في الأعلى، خط منحن يصعد ثم يهبط، وخط منحن آخر تحته، وخط منحن ثالث تحتهما، خط منحن يهبط ثم يصعد. والآن سنرسم المقبض. سنحتاج إلى خط منحن طويل ينعكس ويعود إلى نقطة البداية. حسناً، سألون ملعقتي باللون الفضي. أي ألوان ستختارون أنتم؟ ملعقة فضية. أشكركم جميعاً، ولكن ماذا أفعل بملعقة ضخمة؟ سترى. دعنا نذهب إلى ساحة الألعاب. همتي، هذه الملعقة لمسابقة البيضة والملعقة؟ أين سنجد بيضة كبيرة تناسبها؟ نعم، يا لها من فكرة رائعة. أنا البيضة. الآن أستطيع المشاركة في اليوم الرياضي. رائع! عند علاماتكم، استعداد، انطلاق. هيا يا همتي. فزت! لا أستطيع أن أصدق. هذا أفضل يوم في حياتي. شكراً يا راسم. أنا سعيد جداً بفوز همتي. أريد أن أغني أغنية. هيا غنوا معي أيضاً. إذا كنت تحب القفز هيا أحضر كيساً. شارك في المسابقة، ما أجمل الفوز. في اليوم الرياضي هيا قف في الدور. ما تحب من ألعاب اختر على الفور. افرح والعب مع فريق، هيا اختر صديق. هذه المسابقة تحتاج لرفيق. في اليوم الرياضي هيا قف في الدور. ما تحب من ألعاب اختر على الفور. البيضة والملعقة أفضل مسابقاتي، حيث يحملني الفريق لنهاية رحلتي. رائع! اليوم الرياضي ممتع. أشكركم يا أصدقائي الرسامين. حان وقت الوداع، لكن تعالوا لنرسم مرة أخرى. ارسموا دائماً. إلى اللقاء.